لك مصيول. اشتريت دشداشه، طلعت فول اليوم من زيد وعلي للزي العربي، وابو احمد نايم بالبيت. والله اذا اشوف الدشداشه هسه يسودن ابو احمد. هذا اللي كنت خايف من عنده، اجى ابو احمد الفقر ولا صت. ما شاء الله، شنو الدشداشات هاي الحلوة؟ الله، شنو القطعة الحلوة هاي؟ ما شاء الله ما شاء الله، نعمه من الله. خليك يا ظاهر كأنك ابو بريص، والله راسك هاكبر كأنه فندوس تمر. ها شنو ها شنو يا ابو ابو احمد هاي ها شنو؟ جابك ابو احمد. جابك ولا؟ انا شغال. شنو هاي؟ خلي حاجي. شنو الدشداشه هاي هاي؟ دشداشة. كأنك مصيول. هاي زيد وعلي زيد، خلي حاجي. وين ما اروح وراي، وين ما اروح وراي جزعتني سود بوجهي. ولي ايش عندك هنا اليوم؟ ابو احمد خلي حاجيك. بس هدفتيهم، ايش عندك؟ مو زيد وعلي ليه زي العربي؟ والله جزعت. خلي حاجيك. لك ليش انت؟ بس خلي حاجي، خلي حاجي. يلا سولف، زيد وعلي سولف. زي العربي شو مسوين؟ أيوة. مسوين عروض، والعروض تناسب الطبقة الفقيرة. وانا من الطبقة الغنية مثلا، من الطبقة الفقيرة. فجيت اشتري دشداشه. خلصيت؟ خلصت. كملي؟ كملت. وين ما اروح وراي. غير. لك وين اطوج عنك؟ زين هسه انا راح اراضيك. والله جزعت. خلي حاجيك. لعبة روحي. خلي حاجيك، راح اراضيك. اوهم مدعك يا دغم. مو اشتري لك دشداشه. ضروري. بس خلي حاجي، خلي حاجي. روح. راح اشتري دشداشه. شو تريد؟ راح اشتري دشداشه. عم روح تشفين لك لك دع روح. بس قبل لا تروح باوع لي. شو تريد؟ خل اعطيك العنوان. نجف الاشرف، سادس سلام جامعه، مجاور السلسلة الذهبية. خاف تريد تشتري مرة ثانية خابرنا وتعال.